مبروك علينا، مبروك عليكم، جبناها جبناها جبناها. شيخ معرفة خير. الله يبارك فيك. وبارك الله فيك، انت فصيح اللسان، والله العظيم غير كلامك زين وكلامك رزين. الله يبارك. ربي يبارك فيكم. واياك ان شاء الله، ربي يجازيكم. عبد الكريم. هلا. انت حلو خويا العزيز. يعيشك. حلو، امسح امسح، السر ويقطر صاحبي، السر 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 ويقطر. تمنينا انه المرحومة تكون هنا لانه قالوا ما تزيدش فاميلتك انت، قالوا ما تزيدش تقول خالتي يمينه، ما تزيدش تهضر باسمها. لا لا، تهضر بها وتترحم الناس كل عليها. وشكون هذا اللي قال لك ما هي شكون اللي حبت قال؟ تبان قبل ما تموت، ربي يرحمها. هي حبت تبان قبل ما تموت، ربي يرحمها. مين ترحموا عليها كل هذه موت نسالوها اكل. دوك هذا اللي يحب يقطع رحمه ربي، هذا سبحان الله العلي. تعرفوه اللي يكتب المنشور هذاك؟ والله غير واش نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل. مع انت تعطونا الترخيص انه نقولوا خالتي يمينه؟ اه، قول قول عندك. انت اخوها، تقدر تعطينا ترخيص؟ اه، قول صوت عالي. ننشروا صورتها ونطلبوا الناس ربي بالترحم يرحمها. وكذا. ربي يرحمها. افارس اذا ما عطاونا الترخيص، عندنا l'autorisation. كانت نعمة. هذا المنبر ومع الفرحة تاع اليوم نطلب من جميع من شاف الفيديو في الصفحة تاع خونا نعيم يترحم اليوم على خالتي نعيم، خالتي يمينه. ربي يرحمها، ربي يرحمها. كانت نعمه الناس، والله كانت القلب الحنين صح، كانت يعني حنينه. هي كي دير فيك خير ما تستناش مقابل، كانت ما تستناش انك دير فيها خير، والله كانت كي دير الخير دير لوجه رب العالمين. حلوة تعطيك زوج، قلت له تعطيها حبه حلوة تعطيك زوج. اه، ما تستناش هي الخير من ان كي دير، ما تستناش الواحد يقلب خيرها، ما تستناش. كانت مولات خير، ربي يرحمها. شيخ. مسكينة والله. يا اخي ناس بكري يقولوا والحكماء يقولوا انه ربي يرزق على حسب القلوب، وهاد كل ما كانت النية الصافية كل ما يرزقك ربي افضل وافضل. وخالتي يمينة ربي يرحمها رزقها على حساب قلبها، ووليدها رزقه ربي على حساب قلبه. الحمد لله، الحمد لله. راك شايف. نسال الله سبحانه وتعالى ان يرحمها يرحمها. وان يتغمدها قالوا له تروح برحمته العمرة، قالت له ما الواسعة. خليش وليدي وحده. سبحان الله. تشفى. هذه الموت تاع طفيل هذا. إيه. الله يبارك. جبنا لها عمره هي والبنتها. الله يبارك، ما شاء الله. جبنا لها باش تروح عمره، الله يرحمها، قبل ما توفى بدات تبكي، قالت لي ما نروحش، ما نروحش العمرة، ما نخليش وليدي وحده. قالوا له راجل وحنا معاه وهذاك. قالت لك محال نخلي وليدي وحده. والله. تحبوا تحبوا، قالت لي ما نرقدش اذا ما رقدش قدامي. حنان الام على إذن، كل حال. هذه من طبيعة الام انه تكون حنينه. الله تكون الله, حنينة الله على يرحمها. الولد تاعها وتكون احنا حنينة نحمد الله ربي يرحمه. ونشكروه انه سخر له ربي ناس طيبين ونساب ما شاء الله. والله كنا عندنا نساب وهذو والله غير والله ما شاء غير ناس الله. ما شاء الله والله. احنا يعني تضمن فيهم. ونحسبهم كذلك. تضمن فيهم. نحسبهم كذلك. هاي خلاص. حتى الام يعني الوالد الله يذكره على خير كان كذلك، ولا الجد تاعها سعد، يعني ما شاء الله، ما شاء عندها جدها كذا، يعني اخ الاخوة تاع عمي سعد كان ما شاء الله. ما ربي يبارك. والله غير ما شاء الله، يعني نعم الناس. ربي يبارك. هذه ما شاء الله. ما محنا وليدنا ما شاء الله عليه، ما محنا وليدنا ما شاء الله، ما محنا عائلته ما شاء الله خويا. ربي يحفظك أنا هذا ما خويا. كان. والله كفيت ووفيت والله. الحمد الله لله. يعطيك الصحة، والله غير ربي يتمم ولد الفرح. فاميلة وانسان طيب. هو مهما كان الحال كي تكون الانسان تسمع انتقادات ولا ذاك، عارف روحك بلي راك في القمه نعيم. الحمد لله. راك في القمه والله. الانسان ما عندوش يا ربي يقدر إن شاء الله. يلقى في طريقه الاشواك، يلقى في طريقه الحفر، بمعنى انه انسان على صحيح على حق. اذا ما لقيتش في الطريق تاعك الاشواك وما لقيتش في الطريق تاعك الحفر، معناتها راك انسان فاشل. لازم الطريق هذه لازم تلقى فيها الصعاب، تلقى فيها يعني المشاكل، لازم، لانه لو كان ما تلقاهاش ماكش ناجح. الله فيك. ومن هذا المنبر نعاود نطلب من الجميع الدعاء لخالتي يمينة، ربي يرحمها ويسكنها فسيح جنته. كانت مجاهدة في حياتها. كانت مجاهدة. والله كانت مجاهدة. تمنينا أنه تحضر لهذا الفرح، قدر الله ما شاء فعل. ربي يرحمها. ربي يرحمها.